اول حاجة كيف ما العادة غتجيب معاك شي دكيكه او شي لعيبة باش تقصيها، ويلا نبداو بدون مقدمات. الكريشه اللي تربات عندي في هذا الصيف بقيت عاطيها غير الماكلة والناس. ويسكي ضاو في ديك كاس فضو blow job وسط الدروجة. oui. بحال fucked. صراحة انا ما عنديش هاد الكريشه هذيك الرجل، الماكلة والنعاس و l'entraînement. نعقش عليكم، ولكن هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي كاين. انا في عرسي من بعد ما شفت خت مراتي. لا، يعوذ بالله، يعوذ بالله على تسرع، يعوذ بالله، يعوذ بالله، يعوذ بالله على تسرع. زرب شي. سهل جدا هذا التمرين. الساعة لقيت طيارة غير ب50 درهم طيارة، يا وي. ناري يا ساط، هادشي مفيش الضحك. مشات رويضة صاحبي، رويضة طاحت. الله يرحمهم مساكن، الله يرحمهم. لحت تصاور مفرقعين ديال السفيرة، انا الغد ليه مفرقعين، مفرقعاني العين. شوف حالتي يا وين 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 وين. كافح اسطوره، انا كنعتبره هذا اسطوره. كانت عنده واحد في الجهوي، اي واحد عنده واحد في الجهوي القرار اللي غادي ياخذه انه غيخرج من القراية، لان واحد راه نقطة مدمرة. شحال عندك المراقبة في الدورة الاولى؟ جاب 7، واحد في الجهوي و7، يعني القرار مزيان يمشي يدير bac بال niveau ولا بشي حاجة. لم يستسلم وجلس معايا وهضر بالدموع، قال لي غادي نتقاتل في الدورة الثانية، وتقاتل في الدورة الثانية. ما جابش نقطة مزيانه بزاف، جاب 11، ولكن هو كان مطايف علاش؟ على الوطني، وسهر الليل قاتل ومشى للوطني دوزو. خرجوا النتائج، ملي خرجوا النتائج الاحباب كيشوف النتيجة لقى المجموعة الاحباب ديال النتيجة ديالو 3، خرج من القراية ودابا حاليا راه في الحبس. هذا هو ال prof العين، تحفيز motivation عشير. تلميذ مكافح اسطوري. مكافح، قال لي مكافح، باينة فيه. قط عادي في اكادير. انا حاسب انه في الدم كيحسب، ما عرفتش كيحسب تما. قررت نبقى نعيش غير في الليل حيت قالوا لي غيجي النهار. المغرب. المهم هذا راه ولدي والصيف هذا وبغيتو يتعلم شي حريفه مطعم بقى يدور ما بين الزناقي. مرحبا الحاج، مرحبا، احسن ما درتي. تفضل اولدي تفضل، الله يعاون. اش كدير اوليدي؟ تتعلم الحرفة عمي. تتعلم الحرفة؟ نوض نوض اوليدي، ضرب شي تشطيب هذا المحل. نوض نوض اوليدي، هبط داك الدوزان كامل وعاود استفو. نوض اوليدي سير شوف ليا عبد القادر اللي في الراس، سير شوف هو شحال وعاود رجع عندي باش نعطيك شنو تجيب ليا من عنده. سير خاوي، سير خاوي وارجع خاوي، وعاد باش تمشي عامر ترجع عامر. سير شوف شحال وعاد يجي رجع عندي نعطيك الفلوس. plan. انظر اوليدي، تعلمتي شي حاجة؟ تعلمت بزاف، تعلمت نشطب، تعلمت نشتخب، تعلمت نشتف الدوزان. فاش كيقول لك شي واحد مالك ولكن انت ما مالك والو، غير وجهك هكاك داير. والو كاين شي واحد معبس بحال هكا ديما. خوك جاب حوايج وقياسك هو قياسو. imposteur. بنادم منوي تفو. دابا ركبات حدايا وحده في طاكسي وكتخبي على تليفونها باش ما نشوفش الميساجات ديالها في واتساب. اش غندير بيك واش غندير بابراهيم اللي غتلاقيه اليوم في 7 العشية واخده ليه cadeau مكانه باش يسمح لك. انا ما كندخلش خصوصيات ديال الناس وما فيش هاد البلانات وما كنشوفش التليفون ديال الناس. يلا تهلا. وباش ما ننساش مرة اخرى بقى ما تخرجي من داركم شارجي تليفونك، ما تخليش 7%. باش ما يطفاكش تليفونك وانت باقي تا ما تصالحتي مع ابراهيم. وقولي لابراهيم ما بقاش يتضارب على امور تافهة بحال هكا، راه غيندم في الاخر. يلا بسلام. يا ما عنديش، ما عندك خوتنا الحطاي كيبقى حاضر في تليفونك ويقرا معاك ال message. ملي كترجع من الامتحان وتبدا تاكل شوية كتفكر داكشي اللي كتبتيه في الورقة. المهم اللي ما عارفش هاد الفيديوهات راه باينين الذكاء الاصطناعي، راه مقادين هادشي، راه ماشي حقيقي باش تكون عارف. انا كنحاول نقنع صحابي يقرعوا بعد ما درتها وندمت. باب واحد النصيحة، قرعوا، راه التقريعه زوينة. التقريعه كتزيد من الثقة في النفس. التقريعه الا باغي تنجح في حياتك قرع، الا باغي دير الفلوس قرع. علاش؟ حيت ما كتبقاش تضرب الحساب، كتولي حربي، فهمتي؟ ما كتبقاش تضرب الحساب بالتحسينه كذا. وعلاش سيمو لايف كيقرع؟ علاش جلال ابو مويس كيقرع؟ علاش اندرو تيت كيقرع؟ سيمو لايف كيقرع لان عنده واحد وصلت ليه هاد الخوه هادو، وصل ليه حتى الفوق، داكشي علاش قرع. الاندرو تيت حتى هو ممكن تكون نفس الحاجة. بزاف د الناس اللي كيقرعوا لسبب ما او اللي كتعجبو التقريعه، اما واحد ما تجيش مع التقريعه بحال هذا الراس هذا ما جاتش مع التقريعه، علاش كتقرع؟ دابا هذا نفس ال plan. دابا خونا قرع وما جاتش معاه وبغى يقنعنا حتى حنا نقرعو. ما قنعتينيش اخويا، ما قنعتينيش، اسمح لي اخويا ما قنعتينيش. جميع راه ماشي نقرع انا بوحدي، تقرعوا كاملين ولا ما يقرع حد. يلا اللهم الشاب. خلاش الاخر قال الحقيقة. فاش كتكون خدام عند باك؟ راه تحس حسبتي في القهوة. اي تحاسبنا في القهوة، ولكن الروسيطه راه عندك ناقصه جوج قهاوي. المقدم هو صاحبه ما خلصوش. ما خلصوش؟ غادي نقطعهم لك من الخلصة ديالك. ها؟ اي كيفاش؟ كيفاش؟ شنو هي؟ غادي نحسبوا بعدا داكشي اللي كيتسالك. عندك اسيدي 162 درهم زائد 122 سنتيم، 200 درهم و20 سنتيم كتسالك، غنقطع لك من الماندا. جلس قدامي نتحاسبوا. واه حساب الصابون داكشي بالسنتيم والو ما يضيع. انا كنفكر في شي طريقه نولي لاباس عليا بلا ما نخدم. كايناش هاد العيله تولي لاباس عليك بلا ما تخدم. يا ولدي جا الاجل ديالك غادي تموت دابا. شنو كنتي كدير في الحياة فاش كنتي حي؟ شيفور ديال الطاكسي، عندك شي ورث خليتي الوليدات؟ النظا نيشان شي واحد بغيتي تسمح له، سمحتي لوليداتك، تصالحتي مع كلشي، كلشي تسامح، سمحت تسامحت، ايوا صافي تسامحت مع inDrive. inDrive؟ اسمح ل inDrive. ما نسمحش ل inDrive انا. اسمح لنا زي ال inDrive راه كتموت دابا. لا ما نسمحش ل inDrive، لا لا لا. اللي بغيتي العزيز، المهم دبر راسك ومتى تعرف. ها داو بلاصة، ها داو بلاصة، ها ما زولي بلاصة. يلا زيد اسيدي انا ما عارف بيناتكم، يلا تكلم، يلا معايا. ال compteur كتزيد فيه ياك، البلايص كتعبر كدورهم هكا بلا قانون. يلا تكلم، يلا. عمرك تخلي راجلك يخرج بوحدو مع بنته. جود جود، اجي حبيبي، اجي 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 عند بابا، اجي عند بابا، اجي بابا. الله، هادي راه ماشي ماماك. شحال حنونه. سمحي لي تشابهتي لها مع ماماها وجات عندك. لا لا ماشي مشكل، باينة ماماها زوينة حيت ولدت هاد الفنيونه. كانت زوينة الله يرحمها. اسمح لي. ماشي مشكل، البركة في راسك. مشى معاك بس. وعندك شي وليدات اخرين؟ ولدت هادي وماتت. وشوف الا كنتي دايز من هنايا ماشي مشكل، الا عيطتي ليا وجيت ندوز شي شوية ديال الوقت مع جوج. واخا ما نكونش دايز نعيط لك ونتلاقاو، ماشي مشكل. هاكي قيدي النمرة ديالك. OK. اسمك الله؟ لينا. عيط هاتي لينا تعيط لك ونتلاقاو معاها. صافي عيطي لها، غادي تجاوبك ولا ما جاوباتكش راه نجاوبك انا. OK، سلامة جوج. سلامة سلامة. خدمة نقية، ايس كريم على حسابي دابا. انا ماضي. البنت والله لساتها صغيرة ومنا مفكرين نتجوزها، بنفكر وبنرد لها خبر. بين عليك ابن حلال واعطيناك اذا الله عطاك. عندي شوية الالم في رجلي وسولت جوجل. المغرب العائلة ما كتقسمش الورث، الورث هو اللي كيقسم العائلة للاسف، فقط في المغرب. والآن أدركت أن هذه المشكلة موجودة أيضا في الطيور. نقول عليه. نفس الحاجة، شوف تا هو بحال بنادم، شتي تا هو بحال الراجل، فهمتي، كيسمع الهضرة كيخشى من هنا وكيخرج من هنا وساكت ومخلاتها كتسالي وتيدوز بحال ما كاين والو. شي بنات في la salle تدوم في la salle، هز قرعه دابا وتدور وسط la salle مع صاحبتها خديجه. درتي les haltères؟ ماشي ديري les haltères، خصك بعد ديري les haltères هما الاولين، ديري الحركات ديال les haltères، فهمتي؟ تديري 10 ديال les haltères باش تديري الخدمة les abdominaux، سمعتيني؟ وتدير القرعة ديما تيشربوها هما في la salle. دخلت la salle تنشوفهم انا، تجبد قرعه ديال الماء بحال هكا تدير فينا زعما عطشات عرقانه وتتلوى تما في la salle. قليل فاش تشوف شي بنت في la salle تتعرق وخدامه تدير، الاخرين غير تيتلواو، يجيو لهاد الحديدة ويديروا لها 1 2 3 4، ديري 10 ديالك، 1 2 3 10. Bon زيدي تحرك، ديري هاد القرعة دابا. نمشيو les abdominaux، نمشيو les abdominaux. وشي بنات مشيو les abdominaux. اوه no way، هاد الكلب هذا راه صحاح مني يا صاحبي. واو شو سبحان الله، عنده اليدين ديال بنادم. يا شو يديه، شو الابهام، سبحان الله. واو سبحان الله ما شاء الله. شو جناح دورتو عنده خارجين، يا سلام. انا الحلم ديالي نولي بحال هاد الكلب هذا، تبارك الله عشير. وانا شفا اليوم خويا، اليوم فيها قهوة بالصباح مزيانة ليا، نص فيه الزبدة، الزبدة بلدية ولا رومية؟ لا الزبدة ديال الحك والمرقة. ويلي على المرقة صاحبي، يلاه ضربناها البارح. وشوف واخا راك اخويا قرا نجي دري المرقة صاحبي وبلا الدجاج صاحبي. شوف واش غيشرب الماء، الله يحفظك اسكت شوية صاحبي. كاسكروت تاني صاحبي، نص فيه الزبدة عاوتاني. اش بالك تا فهادشي؟ شوف دبروا راسكم، انا ما كاينش الكارو مرتاح. ناري الماكلة غادا تحبس مع 8:30. شوف واش غيشرب الماء هو المهم. كوم اصاحبي درت شوية الاراره بجوجكم اصاحبي. المهم دابا ما ناويش يتعشى، قال ما كاينش عشاء. العشاء فين سمعت هاد الكلمة؟ وانا شفا اليوم. يا رب. So هذا هو الحاصل ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبك الفيديو. عجبك الفيديو دير like، subscribe، comment، وهادشي اللي كاين. تهلا.